الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصحاب السادة والأساتذة والعلماء وطلبة العلم والإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة عن الشريعة الإسلامية. أيها السادة، هناك حقيقتان هامتان خطيرتان تفرضان أن تستيقنها نفسي ونفسكم باعتبارها مقدمة لازمة لكل من يحب الإسلام ويدخل فيه مؤمنا فيعتنقه ويدافع عنه، وهما: الحقيقة الأولى الشريعة الإسلامية شريعة إلهية عالمية. الحقيقة الثانية الحكم بها وإنزال أحكامها فريضة لا خيار في تركها والتخلي عنها أو استبدال أحكامها بأخرى. فالشريعة الإسلامية من الحقائق التي تمتع بدرجة بالغة الأهمية، ترتبط ارتباطا وثيقا بمسؤوليات المسلمين الدائمة، وتفرض صحوة ويقظة دائمتين للحفاظ على ديننا القبيل من قبل أن تمتد إلى أحكام يد المغرضين الملحدين المنافقين بالتغير والتبديل أو الاستبدال والتعديل. والشريعة الإسلامية هي الشريعة الخاتمة، فله شريعة بعدها أبدا. والشريعة الإسلامية هي الشريعة الخاتمة، لا شريعة بعدها أبدا. وأحكامها المتمثلة في خطاب الشرع الحكيم لسائر البشر بالأمر والنهي أو التخيير، هي الكفيلة بمواجهة متطلبات البشرية وحاجاتها، وذلك يرجع إلى حقيقة متيسرة. الفهم والإدراك ليس لكل الناس، بل لمن صحت فطرته وابتعدوا عن الخبث ومكر الماكرين. هذه الحقيقة تقول إن أحكام الشريعة التي جاءت بها لماذا دون تفكير كثير جاء بحفظ الدين والعقل والنسل والنفس والمال، لأنها من عند الله، ومن ثم فهي كاملة بعيدة كل البعد عن النقص والقصور. ويكفيها حسنا وكمالا أنها من عند الله عالم الغيب والشهادة، وهو سبحانه أحكم الحاكمين وأعلم العالمين، وعلمه سبحانه أحاط بكل شيء بوجوده المصالح جميعا دقيقها وجليلها. ولما كانت شريعتنا الشريعة خاتمة، إذ هي لم تكن لهذا الشعب أو ذاك فحسب، ولا لهذه الجنس ولا لهذا النوع، بل هي للناس كافة للعالمين، إذ هي عالمية ظاهرة من خلال كتاب الله الكريم من غير إجهاد للفكر ولا اجتهاد. ولما كانت هذه الشريعة هي من عند الله، إذ هي كما أسلفنا شاملة لكل أمور البشر دينية ودنيوية، من أحكام عقائد وعبادات وأحكام تنظيم الدولة والجماعة وتحديد علاقة الأفراد ببعضهم البعض، من أحكام خاصة بالمعاملة والعقوبة وعلاقات الدول في حالة السلم والحرب. ومن هذا المنطلق المنطقي نرى أن الشريعة الإسلامية مقصود بها سعاد البشر في الدارين. ومن هنا فالمنطق يقول بوجوب اعتبارها وحدة لا تقبل التجزئة، وجملة لا تسمع بالانفصال، ووجوب إقامتها أي إقامة أحكامها بشكل حتمي ضروري، لأنها من عند الله الذي أراد لنا السعادة في هذا الدار الفاني
وفي تلك الدار الباقية ما بقينا على أحكامه من أمر ونهي. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. فهذه الآية الكريمة آية عامة شملت جميع الأمور، وذلك أنه إذا حكم الله ورسوله بشيء فليس لأحد مخالفته ولا اختيار لأحد، كما قال سبحانه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ورسولنا الكريم صلوات الله وسلامه عليه يقول: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. صدق رسول الله. الشريعة الإسلام وزعت بهدف وغاية، وزعت بحكمة ومصلحة، ولكن هناك يتبادر ربما إلى ذهن سواء لمن تعود هذه المصلحة. فالمصلحة هنا إما أن تكون راجعة إلى الله أو إلى العباد. ورسولنا الكريم صلوات الله وسلامه عليه يقول: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.